هسه أنا إيش عندي هنا؟ عندي على الكتب. هسه هنا هذه الكتب. أوكي. هنا مثلا عندك هذا الكتاب، ما أحتاج حذف، ما أحتاج حذف. أو لا، أنا أحتاج هذا الكتاب. زين هسه أنا مين أرجع هذا الكتاب؟ أنا أحتاجه. زين خلينا نجي هسه إحنا هنا. خلي أجي هاي قوائم. زين خلي أسلكها، ولا خلينا نجي هنا نقول لها هاي قوائم بعد ما أحتاجها. خلينا نمسحها نهائيا. هاي احتاجها أنا، هاي قوائم مال أسعار اللابتوب بعد ما مصور عليه. زين شلون راح استرجعها هسه اني؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. في فيديو اليوم مثل ما لاحظتوا من المقدمة، فيديو يتعلق فيه برنامج حول إرجاع الملفات التي تم فقدانها. ملفات سواء كانت عندك بالجوال، سواء كانت عندك بالكاميرا إذا كان عندك تستخدم فلاشة، أو إذا كان عندك، خلينا نفتح هنا الفلاش، كاميرا تستخدم عندك فلاشة أو SD رام، عندك فلاشة اعتيادية أي شكل فلاشة، هارد خارجي، SD رام مال أي كاميرا، فأي ذاكرة خارجية ممكن استعادة الملفات التي تم فقدانها سواء عن طريق المسح أو فرمتة هذا الرام أو الهارد أو الفلاشة. سواء كان عندك جوال، ولكن بالجوال لازم يكون عندك وين مخزون في الرام، بالرام عندك بالاس دي كارت. فاذا كان عندك بالجوال لازم بالاس دي كارت، لان الذاكره الداخليه هذا البرنامج ما راح يدعمها بالذاكره الداخليه، ولكن اذا كنت واضعها بالرام لا تستطيع. هارد خارجي، فلاشه مثل ما بينت، فكل هذه القطع انت فرمتت، انت مسحت عن طريق الخطأ. تريد تسترجع صور، تريد تسترجع فيديوهات، تريد تسترجع ملفات فيديو، تريد تسترجع ملفات صوت، تريد تسترجع ملفات وورد، PDF، أي نوع من هذه الأنواع وأكثر بكثير من هذه الأنواع كلها يدعمها هذا البرنامج، تستطيع استرجاعها. واضح؟ فنجي بالبداية. طبعا إذا ردت تنزل هذا البرنامج موجود الوصف في رابط الفيديو. فهو أول شيء اي ماي فون اني ريكفري، اشغله، نقول له يس. طبعا يتنزل هذا البرنامج لجميع الويندوز مهما كانت الحاسبة ومواصفات الحاسبة، وكذلك على نظام الاي او اس ايضا يتنزل على الماك بوك، نفسه موجود الرابط في اسفل الوصف. سواء كان ويندوز او ماك بوك يتنزل عندك هذا البرنامج شغال. فاول ما تشغله تلاحظ هذه الواجهة العامة بالنسبة الى البرنامج. برنامج من ايجابياتها شفتها اني جدا بسيط بالاستخدام، يعني اي احد حتى لو معلوماته بسيطة بالحاسبة واستخدام الويندوز يستطيع استرجاع ملفاته بكل بساطة. فنجي ثاني هاي الحاسبة اللي دا استخدمها الدل، تلاحظ هنا هسه يقرأ لي فقط الاجزاء الداخلية للذاكرة. تلاحظ هنا السي والدي والاي اللي موجودات هنا فقط. شوف هنا سي ودي واي فقط، هذني دا يقرأ لي اياهن، وهذا هو الهارد اللي يحتوي هذني الثلاثة. اي جزء اريد مثلا عندك هسه شي يقول لي هو بليز سيلكت لوكيشن تو ستارت فينيش ديت. زين يقول لي حدد الجزء او البارت اللي انت تريد تسترجع به الملفات. مثلا انا اريد استرجع ملفات من السي، هاي سي. من استرجعت من السي شو اقول له؟ فقط اقول له ستارت. من راح اقول له ستارت ايش راح يبدي؟ تلاحظ هنا كويك سكان، راح يبدي بسكان سريع. وتلاحظ هنا انواع الملفات، شنو الملفات اللي راح يلقاها. تلاحظ هنا هسه بدا السكان الاعتيادي، تلاحظ هنا 117 جيجا وبدا 1%. هذا طبعا راح يقول لي ملفات كلش هوايه لانه الهارد سعته هوايه. فراح اقول له بيست واقول له ستوب، اقول له ستوب، اريد اتوقف. سكسسفول. شوف هنا طلع لي صور، فيديو، اوديو، دوكيومنت يعني ملفات وورد، PDF وغيرها، اكتف، ضغط، ايميلات واذر. كل انواع الملفات هو يدعمها ويستخرج لك اياها. تلاحظ هنا موجود مثلا هنا بالفوتو، هاي الفوتو مثلا عندك هنا، شوف هاي كلها صور لقاها، فيديوهات
على امتداد AVI MP4 MPG. فأنت تقدر تحدد جزء معين. شنو قصدي جزء معين؟ مثلا أنا شريط، أنا أريد بس صورة، أنا عندي صور ماسحها واستخدمت برنامج ما أريد يرجع لي كليتين اللي حجم اللي قاه هو 48 جيجا، ما أريد كليته، أنا أريد بس الصور. فأحدد بس الصور، هاي افتح الصور هنا أنا تلاحظ. واحد مثلا أريد أنا عندي بس امتداد الGPG، الصورة مالتي كانت GPG، وأقول له ريكفري. حيقول لي وين تريدها؟ أقول له أريدها مثلا عندك بالدي، أقول له أوكي خلصت. تلاحظ هنا أنا بالدي، هيات هذا الدي، شوف ماي كمبيوتر هذا الدي، هيات هنا أنا أني ريكفري أول فايل الفوتو، بس الفوتو GPG، هاي الصور كانت موجودة. تلاحظ هنا هاي الصور اللي كانت موجودة. فبكل بساطة هاي مال ويندوز نمسح قبله وتفرمت. فبكل بساطة زي هسه أجي أني نقول له أوكي، انتهينا من عنده، نرجع للخلف نقول له يس، رجعنا بصفحة البداية. هو أي شيء يقرأه بالبرنامج راح يقدر تسترجع من الملفات. مثلا خل أجي أجرب عندي هسه هذا الفلاشة، هاي الفلاشة أريد أجربها. راح نجي نضع الفلاشة، رأسا برنامج قرأ الفلاشة مع الويندوز، رأسا إضافة هاي الفلاشة، هي هاي الفلاشة. زين خلي أجرب أنا هاي تجربة. نجي نروح على الفلاشة، هاي الفلاشة، أفتح الفلاشة، فتحت الفلاشة. أنا حاط بالفلاشة صورتي الشخصية، إذا فتحتها تلاحظ هنا هاي صورتي الشخصية، واضح؟ هاي صورتي الشخصية. إيش راح أسوي؟ راح أسوي لها ديليت الصورة، شوف شو اسمها MM، راح أسوي لها ديليت، هاي سويت لها ديليت الصورة. راح أرجع للخلف وأفرمت الفلاشة، أسوي لها فورمات. بالغلط صار عندي مساحتها، وأقول له أوكي، تريد تفرمت؟ أقول له إيه، كمل فرمته كلوز. تلاحظ هنا شوف الفلاشة فارغة، شوف ماي ريسايكل بين فارغة، إذن مسحت كل شيء أني. هاي هي الفلاشة. راح أضغط عليها وأقول له عليها فقط ستارت، استخدامه جدا بسيط الحلو بيه. فضغط على الفلاشة وراح أقول له ستارت، راح يبدي هياتها عندك هنا، راح يقول له سكان. فراح انتظر اني الان الى ان يكمل ريكفري، يستعيد كل البرامج والملفات اللي محذوفه من الفلاش الخارجي اللي هذا هو امامك. وراح اجي ادور اشوف الصوره اللي انا بالبدايه مسحتها، ورا بعد عمليه المسح فرمتت الفلاشه بالخطا، مسحت الصوره فرمتت الفلاشه. اشوف اقدر ارجع هاي الصوره لو لا. هسه راح نشوف هذا البرنامج. بقى العمليه تنطبق قلنا على الاس دي كارت، على الرام، سواء كان عندك الرام الى الموبايل خارجي تحط بي اس دي كارت وحط صور او ملفات فيديو او صور، واذا كان هارد خارجي اي قطعه تربط يقراها الجهاز اوتوماتيك، يقراها البرنامج وتسوي له عادي ريكفري. فننتظر الان الطريقه. الان كمل طبعا الريكفري، نقول له اوكي. انا اللي احتاجه بس الصور، بس على مودكم راح احدد كل الفايلات والملفات اللي هي الصور، الفيديو، الصوت، الدوكيومنت يعني الملفات، مثل تضغط عليه بعض هنا اي ملفات، والمضغوطه الونرار والزب والايميلات والاذر، تلاحظ هنا كليتها. راح شو اسوي له؟ اسوي له ريكفر. وين تريد تحملها؟ هنا يحدد لي، راح اقول له اريد مثلا بالدي واقول له اوكي. هسه رجع يسوي ريكفر للملفات كليتها. يجي يسوي يقول لي زين شنو اهميه هذا البرنامج؟ اهميه هذا البرنامج مرات عن طريق الخطا بجوالك تمسح صورة أو مستند أو فايل أنت محتاجه، شلون ترجعه؟ مرات أنت ما تقدر تستغني عنه، أو صورة أو ذكرى أو أي شيء، أو بفلاش ميموري وتفرمت عن طريق الخطأ، أو عن طريق هارد، أو مثلا أنت من نفس الحاسبة اللي عندي مثلا أني لا سمح الله ضرب الويندوز، من بعد ما ضرب الويندوز راح تحتاج إلى تفرمته عن طريق الفرمتة الحاسبة، عن طريق الفرمتة صار خطأ عندك مثلا فايلاتك بالسي انمسحن، أو فايلاتك بالدي أو بالإي، عن طريق الخطأ تفرمتت وراح عن كلية معلوماتك. زين تبيها صور شخصية، ملفات انت مستندات تحتاجها، فالبرنامج نفسه هذا يرجع لك المستندات الصور، سواء كان من نفس الهارد الداخلي اللي فرمت وراح مثل ما تلاحظون شلون راح ارجع الصوره، او كان في قطع ذاكره خارجيه. هسه ننتظر يكمل لنا الاسترجاع ونشوف الصوره موجوده لو لا.
الآن أشوف الصورة مالتي، روح على الفوتو أكيد، على الجي بي جي هياتها ونفس الجودة، هاي جودتها. سوت لأني الفلاشة أني مسحت الصورة وفرمت الفلاشة بعد مسحت الصورة، وقدرت أستخرجها بضغطة واحدة، انتظرت وانتهت. أوكي كلش بسيطة. خلينا نجي هسه نقول نرجع لي ورا، نقول له يس. الآن بعد ما بينت عملية استخراج الصور واسترجاعها من الفلاشة بغض النظر عن نوعها، هسه مثلا نروح أشوف شنو هي الأشياء اللي ممكن أن يقرأها. قلت الميموري، الجوال أو كاميرا، حطيتها عندك براك أو أدابتر ونربطه. موقع أدابتر هنا، خلينا نشوف هسه يقرأ لو ما يقرأ. قرأ الأدابتر هياته، شوف هياته قرأ. هذا الأدابتر تلاحظ هنا 59 جيجا اللي هو 64 جيجا أنا عندي رأسا قرأ. مجرد أضغط عليه وأقول له ستارت ظهر لي، بس أقول له اسكان راح يبحث. اوكي بالنسبة الى الاس دي كارت. نجي بعد خلينا نقول له اكسيت خروج، راح يشيل الاس دي كارت، نمسح. عندك هنا الميموري للكاميرا ايضا اربطه، نفس الشيء هنا عندك ايضا قراءة وياته 59 جيجا نفصله. فلاشة بيناتها الهارد الخارجي. الآن هسه الهارد أيضا قراءة هياته 500 جيجا، تلاحظ هنا قراءة مضبوط نفس الفكرة. شوف هنا موجود، شوف هنا هسه هو موجود هياته حرف الجي 500 جيجا. الدقيقة الفعلي 465 هياته 465 نفس الفكرة. أي فقرة جرد أنا أحدده. زين، هل هاي هي ميزاته؟ قلنا هاي ميزات كلها استرجاع. إذا ميزة جميلة أخرى اللي هي مثلا عندك الريكفري. شنو الريكفر؟ الريكفر أحدد الريكفر، ريكفر فروم كراش كمبيوتر، يعني أحفظ البيانات اللي والبرامج اللي أنا منزلها بالجهاز الحاسوب مالتي، اسوي له ريكفر على شكل فلاشة او على شكل هارد. المعلومات كلها اللي منزلها اني يسوي نسخة احتياطية ريكفر. بس اقول له ستارت. فاللي تحتاجه انه فلاشة، شوف انت على حسب البرامج اللي انت منزلها، سواء كنت تحتاج 32 جيجا او 16 جيجا على حسب البرامج او سعة السي، حتى تعمل نسخة احتياطية للويندوز. وكان هذا فيديو اليوم، ارجو تشاركوني برأيكم. لا تنسى من الاشتراك بالقناة إذا لم تكن مشترك، وتفعيل جرس التنبيهات. إذا كان عندك أي سؤال أو استفسار اكتبه تحت التعليقات، سرد عليه أقرب فرصة ممكنة. رابط البرنامج موجود في وصف الفيديو.